Well, my brother has his sword, and I have my mind. And a mind needs books like a sword needs a whetstone. إذا سألتك اليوم ما هو دليلك على أن محمد رسول من عند الله، فبماذا ستجيبني؟ ماذا؟ ستقول لي إنه كان إنسان أمين أو فقير أو أمي إلى آخره، لكن هذه الصفات هي صفات شخصية ولا تدل أبدا على صحة النبوة. ثم إنه لا يمكن لك أبدا أن تثبت بأن الكذاب صادق، لكن يمكن لك أن تكشف أكاذيب الشخص الكذاب، وهذا ما سنفعله اليوم. ففي هذه الحلقة سأعطيكم الأدلة القاطعة على أن محمد ليس نبي، وأن كل ادعاءاته مجرد كذب في كذب. حادثة الإفك هي أحد أهم الأحداث في التاريخ الإسلامي التي تثبت عدم صدق نبوة محمد، ومع الأسف لا يعلم الجميع تفاصيل هذه الحادثة. هي كالتالي: خرج المسلمون في يوم من الأيام في غزوة سميت بغزوة بني المصطلق بقيادة النبي محمد، وكانت عائشة زوجة النبي كانت معه في تلك الغزوة. المهم، بعد نهاية الغزوة وانتصار المسلمين حان وقت العودة إلى المدينة، وأثناء الاستعداد إلى العودة لاحظت عائشة بأنها فقدت عقدا لها، فذهبت لكي تبحث عنه، فمضى الركب ولم يلاحظ اختفاءها. فعندما عادت عائشة لم تجد أحدا، فجلست تنتظر حتى ظهر الصحابي صفوان بن المعطل ووجد عائشة وحدها. خرج عليه الصلاة والسلام في غزوة، فقدت عائشة في تلك الغزوة عقدا لها، فذهبت لتبحث عنه، ثم جاءت فنامت. الركب مضى بعد أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالانتقال، هي أبطأت لأنها كانت تذهب تبحث عن عقد لها، ثم عادت. الذين كان موكل إليها حمل هودجها حملوه ووضعوه على البعير ومضوا، وكانت من صغر سنها وخفة بدنها، لم تكن عائشة رضي الله عنها وأرضاها امرأة ذات لحم، فالذين رجال 4 يحملون الهودج لن يشعروا بها، هل هي في الهودج أو في غير الهودج، حملوه ومضوا ليمضي قدر الله. عادت رضي الله عنها لم تجد أحدا، فاستكنت تحت شجرة. كان صفوان بن المعطل صحابي جليل قد تأخر، وهو رجل ممن يغلب عليه النوم، دل على ذلك أحاديث كثر. أيا كان سبب تأخره رضوان الله عليه قد تأخر، فلما رآها عرفها، إذ كان يراها قبل أن ينزل الحجاب، فقرب منها بعيره وأرخاه. طبعا هنا تختلف الآراء. الشيعة يقولون أن عائشة زنت مع صفوان، نقول عائشة بعد ذلك زنت. والسنة يقولون أن عائشة لم تزني، لكن سواء زنت أو لم تزني هذا الأمر لا يهم أبدا، لأن الرسول محمد هو من سيتضرر من هذه الحادثة، ويعرف البعض بأنه ليس نبي. المهم، بعد ذلك ركبت عائشة مع صفوان على بعيره، وعندما وصلوا إلى المدينة انتشر الخبر والجميع أصبح يعلم. وعادت، فلما دخلوا المدينة شاع الخبر في الناس. بدأ الجميع يتهم عائشة بالزنا، كأن يقول مثلا امرأة نبيكم باتت مع رجل، أو أن زوجة نبيكم زانية. طبعا هذا الكلام بدأ يتردد على مسامع محمد، وبدأ هو أيضا يشك في عائشة، وسأل الصحابة ليأخذ بنصيحتهم، فقال له علي بن أبي طالب: طلقها يا رسول الله. هكذا نصحه بأن يطلق عائشة، لكن الرسول لم يطلقها، فهو كان يحب عائشة لأنها أصغر زوجته سنا، ومن المعروف أنها تزوجها وهي لا تبلغ حتى 10 سنين، وهذه القصة معروفة. وبدلا من ذلك انتظر محمد شهرا كاملا، تخيل، شهرا كاملا من الكلام والطعن في شرفه دون أن يحرك ساكنا. طبعا ستتبادر لذهنك بعض الأسئلة الآن، مثل: لماذا لم ينزل الله على محمد الوحي ويقول آيات قرآنية تبرئ عائشة وتنهي القصة؟
لا، لم يقم بذلك يا صديقي، لأنه إذا تلا بعض الآيات التي تبرئ عائشة وتبين فيما بعد أن عائشة قد زنت، سيعرف الناس بأنه كذاب. فهو انتظر شهرا كاملا حتى تحيض عائشة، فإذا أتاها الحيض إذن هي لم تحمل من صفوان، حتى لو كانت زنت مع صفوان فهي لم تحمل. فهو انتظر شهرا كاملا لكي يتأكد بنفسه. God, you are killing me with that booty. هذا أول دليل يثبت أن محمد ليس نبي، لأنه لو نزل الآيات التي تبرئ عائشة وتبين فيما بعد أنه صادق وأن عائشة بريئة، فسيتأكد الناس بأنه نبي، ولكنه لم يستطع المجازفة وانتظر شهرا كاملا. والقضية لا تنتهي هنا، بل هناك المزيد من الأدلة التي تثبت أن محمد ليس نبي. لكن قبل أن أشرح لك الباقي دعني أسألك سؤال: ما هو عقاب الزانية والزاني المحصن أي المتزوج في الإسلام؟ ستقول لي طبعا الرجم حتى الموت. وإذا سألتك عن عدد الشهود المطلوبين لكي يتم تنفيذ هذا الحد أو هذا العقاب، ستقول لي 4 شهود، وهو المعروف عند المسلمين. فتلك الفاحشة البغيضة الزنا يلزم فيها كم؟ 4. ولا بد أن يكون هؤلاء ال4 رجالا، ولا تقبل شهادة المرأة في الزنا أبدا. لكنني سأفاجئك يا صديقي إذا أخبرتك أن عدد الشهود في الزنا لم يكن 4 قبل اتهام عائشة بالزنا، بل أصبح 4 بعد اتهامها بالزنا. والسبب هو محمد، لأنه أثناء ذلك الشهر الذي كان محمد ينتظر عائشة أن تحيض كان الناس يتهمون عائشة بالزنا، وكان هنالك شهود على ذلك. ومن الشاهدين كان حسان بن ثابت، وهو صحابي مقرب جدا من الرسول. يخطئ سيدنا حسان في التعامل مع حادثة الإفك، ويغريه لسانه فيقول ما يقول. وكان أيضا من بين الشاهدين مصطح بن أثاثة، وهو معروف عليه إنسان ثقة، وحمنة بنت جحش، وهي المرأة الوحيدة من بين الشاهدين. ونظرا لأن المرأة لا يؤخذ بشهادتها في الإسلام خصوصا في هذه الأمور تم استبعادها. إذن لدينا شاهدين، حسان بن ثابت ومصطح بن أثاثة. وهناك مصادر أخرى تقول أن عبد الله بن أبي أحد كبار المدينة كان أيضا ممن اتهموا عائشة بالزنا. إذن أصبحوا 3. إذن هنا محمد في ورطة، فهو لديه 3 شهود يتهمون عائشة بالزنا، وبالتالي أصبح من الواجب عليه رجم عائشة حتى الموت، وهو لا يستطيع أن يتلي آيات تبرئها، لأنه كما قلت إن صح العكس فكان سيفضح أمر محمد ويعرف الناس أنه كذاب. فماذا فعل محمد هنا؟ ادعى نزول آية ترفع عدد الشهود إلى 4، وهو الشيء الذي لم يكن أبدا عند المسلمين في الحدود. دائما في الحدود تتطلب فقط رجلين أي شاهدين. في السرقة، حتى في السرقة والقتل لا يطلبون 4 شهود، فكيف يطلبوها في الزنا؟ في حالات الجنايات ذات الحدود كالقتل والسرقة يطلب فيها كم؟ شاهدان، ويكون رجلين. يعني أنت تقطع يد السارق، يعني تقطع يد إنسان بشهادتين، وتقتل إنسان بشهادتين. وعندما يأتي الأمر إلى الزنا تحتاج 4 رجال، 4 شهود. يعني حتى الغبي سيعرف أن هذا الأمر غير منطقي أبدا. الآية التي تلاها محمد هي كالتالي: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. فمحمد لم يكتفي برفع عدد شهود حد الزنا إلى 4، لا، بل قام بجلد أولئك الذين اتهموا عائشة 80 جلدة، وقال عنهم أنهم فاسقون. There will be if I command it. Then you'll be fucking your own bride with a wooden cock.
محمد في محاولة خدمة مصالحه الشخصية تسبب في مشكلة كبيرة عند المسلمين. يعني مثلا تخيل أن تعود إلى المنزل باكرا من العمل فتجد زوجتك على فراشك مع رجل آخر، ماذا ستفعل؟ يجب عليك أن تتركهم يقضون حاجتهم وتذهب لتحضر 4 شهود. يعني أنا أتكلم بصدق، يعني ماذا ستفعل؟ هذا القانون الذي أخرجه محمد، ولا أقول قانون الله لأن مؤلف القرآن هو محمد، هذا القانون الذي أخرجه محمد لم يفكر في أنه سيسبب مشكلة كبيرة. فإذا وجد المسلم زوجته مع رجل آخر ولم يتوفر على 4 شهود فسيتوجب عليه الصمت وتقبل الأمر، وإلا سيجلد 80 جلدة، لأنه إذا ذهب وتكلم واتهم زوجته بالزنا وكذا وهو لا يمتلك 4 شهود فسيجلد 80 جلدة. وأصلا محمد كان يجهل بما سيصل إليه البشر من تطور وتقدم. ففي عصرنا هذا أنت لا تحتاج إلى 4 شهود لتثبت أي شيء، بل تحتاج فقط إلى كاميرا في هاتفك وستكون بمثابة 1,000,000 شاهد. لكن بعد ذلك بدأ هذا القانون الذي أصدره محمد يتسبب في مشاكل بين الناس. وهناك من حصلت معه وشاهد زوجته تزني ولم يتوفر على 4 شهداء مثل هلال بن أمية، فقام محمد بتلاوة آية أخرى والتي نسخت وأبطلت هذا القانون الغبي، وهي كالتالي: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله أنه من الصادقين. وطبعا كل هذه المتاعب والأكاذيب فقط لكي يغطي محمد على عائشة ولا يطعن في شرفه. لو سألتك اليوم يا عزيزي المسلم هل القرآن صالح لكل زمان ومكان؟ ستقول لي وبكل ثقة نعم، القرآن منزل من عند الله وللناس عامة في كل زمان ومكان. لكن في الحقيقة لا، القرآن انتهت صلاحيته منذ وقت طويل. هذا طبعا إذا كان صالحا في يوم من الأيام، وهو أصلا لم ينزل من عند الله ولا من عند الشيطان. أقولها وأعيدها، القرآن من تأليف محمد، وهذا ما سأثبته في هذه الفقرة. ومن بين الآيات التي تثبت أن القرآن غير صالح لكل زمان ومكان هي آية والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، وهذا حد من حدود الله. ولك أن تسأل أي رجل دين من أي مذهب عن عقوبة السارق في الإسلام، سيقول لك تقطع يده، لا خلاف في ذلك. وتعال أنت اليوم وتخيل معي أن تقوم دولة عربية إسلامية بتطبيق هذه العقوبة، ماذا سيقول عنها بقية العالم؟ طبعا سيتهمونها بالوحشية، وتتدخل الأمم المتحدة ومنظمة العفو الدولية وتقام ضجة عالمية، لأن هذا الحكم كان يطبق في زمن الجهلة. وأصلا قطع يد السارق لا يكون سرا، بل يجب أن يكون علنا والناس تشاهد، وهذا يعطيك فكرة واضحة عن همجية هذا الدين. ومع أن الدول الإسلامية لا تطبق هذا الحد، لكن ما زالت بعض الجماعات الإسلامية المتشددة تطبق هذا النظام الوحشي. وتهموني بالسرقة واعترفت وأخذوني على السجن، ظليت 40 يوم بالسجن. بعد أخذوني قطعوا أيدي وجابوني على السجن. وأنت لا تحتاج لأن تكون عبقري لتدرك الأمر، فقط قارن بين هذا الحكم أو هذا النظام الذي شرعه محمد وبين أنظمة اليوم في الدول المتقدمة مثل نيوزيلندا والنرويج والبرتغال وغيرها من الدول التي تمتلك أحد أفضل أنظمة السجون على الإطلاق، حيث أن نسبة عودة المجرم إلى الجريمة بعد خروجه من السجن تكون شبه منعدمة، لأن تلك الدول تعمل على الإصلاح وليس على التدمير، كأن تأتي وتقطع يد إنسان وتتركه مشوه طوال حياته لمجرد ارتكابه خطأ واحدا في حياته.
هذا الأمر يثبت أن القرآن غير صالح لكل زمان ومكان، ولو كان كلام الله لما ارتكب كل هذه الأخطاء، لأنه من المفروض أن يكون على علم بالمستقبل، وبالتالي سيعلم أن هذا الحكم لن يطبقه المسلمون مستقبلا. آية أخرى والتي يتجمد عقلي معها، وهي الآية 8 من سورة النحل: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق الله ما لا تعلمون. الله على الإبداع. أنا أتخيل الناس قبل نزول هذه الآية، يعني ألم يكونوا يركبون الخيل والحمير؟ يعني ما الفائدة من هذه الآية؟ ما هي الإضافة التي قدمته للمسلم؟ وفي آخر الآية يقول يخلق الله ما لا تعلمون، كأنه يعني واو، يعني شيء عجيب. تخيل أن يأتيك شخص يمتلك 3 سيارات لامبورغيني وتأتي أنت وتخبره والخيل والبغال والحمير لتركبوها. آية أخرى من سورة النساء وهي تتحدث عن النساء: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. طبعا هذه الآية تسمح للمسلم بالزواج من 4 نساء، ولكن هذا الأمر أصبح عاديا في الدول الإسلامية ومسموح قانونيا ما عدا تونس. لكن المشكل هنا هو فيما ملكت أيمانكم، وهذه الآية تسمح للمسلم بامتلاك أمة أو جارية، وهذا الأمر يخالف الإعلان العالمي لحقوق الإنسان الذي توافق عليه جميع الدول بمن فيهم الدول الإسلامية، لأننا وصلنا إلى زمن انتهت فيه العبودية وسلب الإنسان حريته، وهذا الأمر يخالف القرآن. وقد تحدثت عن العبودية في الإسلام في حلقات سابقة أخرى، لذلك لنمر إلى الآية التالية وبسرعة. Now, the only thing is, it's not going to be free. It's a $5,000 fine, $600 for towing and disposal, another $3,000 to steam clean the blacktop. So, هذه الآية بالتحديد تصف لنا تكريم الإسلام للمرأة: واللاتي تخافون نشوزهن فاعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. هذا أعظم تكريم للمرأة في الإسلام وهو الضرب. وطبعا في زمن الجهلة كان ضرب المرأة شيئا عاديا بالنسبة لهم، لذلك تجد الحث على ضرب المرأة حتى في القرآن وكأنه شيء عادي يعني. لكن تخيل في زماننا هذا أن يقوم الرجل بضرب امرأة، أو أن يقوم الزوج بضرب أو بتأديب زوجته، وهو ما يأتي في سياق الآية. اليوم هناك ما يسمى بالعنف المنزلي، أي أنه إذا اتهمت الزوجة زوجها بتعنيفها جسديا وكانت هناك أدلة على ذلك، فيمكن أن يعاقب المتهم بعقوبة تصل إلى 3 سنوات مع الغرامة. وهذا القانون جاري العمل به حتى في الدول الإسلامية، مما يدل على أن القرآن أصبح غير صالح حتى للمسلمين. سبق وتكلمت عن مواضيع وأحداث كثيرة تثبت أن محمد مجرد رجل عادي وليس بنبي من عند الله، ولو كان أصلا هنالك إله فهو بالتأكيد لم يتواصل مع محمد، إنه مجرد شخص مخادع عرف كيف يستغل البيئة التي يعيش فيها بمساعدة أصحابه. بالنسبة للحبايب الذين سيسألونني في التعليقات عن سبب غيابي عن اليوتيوب، فأريد أن أقول لكم لا تقلقوا، أنا بخير، فقط أحيانا يحتاج الإنسان إلى بعض الوقت لكي يستجمع قواه. الإخوان المسلمين كانوا قد فرحوا عندما شاهدوا البوست الذي كتبته على الفيسبوك، وظنوا أنني تركت اليوتيوب وبدأت تتردد الآيات في الرسائل عندي: من يعرض عن ذكر الله فله معيشة ضنكا وبلا بلا بلا. كان هذا كل شيء. أخبروني في التعليقات ما هي المواضيع التي تريدون أن أتحدث عنها مستقبلا، فأنا بصراحة في حيرة وأحتاج بعض النصائح من عائلتي الكافرة الصغيرة. شكرا على مشاهدتكم لهذا الفيديو، وأراكم في فيديو جديد.